واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. راني وليت ليكم هنايا لا فيديو لي درتها نهار درت له لا فيسيل. حكيت لكم على هاد لي كاتالوج هذوما يمدوهم في كارفور، en fait محطوطين في لاكيس ترفديهم، واشاك فوا ديري لي كورس يمدوا لك دي فينيات. دونك اليوم عمرت لي فينيات، جي بو نجيب هاد المول كيما راكم تشوفوا هنايا، هاوليك لو مول غون، وهاد لو بتي مول هذا يدير 20 سنتيمتر، وهدايا يدير دوك نقول لكم يدير مولا تارت سيراميك 30 سنتيمتر. فوالا هدايا يما بخي 70 فينيات، وهاد الصغير يما بخي 40 فينيات. باغ كونطخ خلصت هذا خلصت عليه 3 وهذا خلصت عليه 3، عطيت لهم 6 زوا طوني لي دو بلا بهاد هاد الكارني اللي عمرته. دايوغ كي عطاني لي فينيات باردون، كي عطاني اسمو شوفوا هاو قطع المورسو هذاك تاع لا بارتي اللي كانت فيها لي فينيات تاع البتي مول، هاد لو بوتي مول، وقطع لي بيان سور هنايا تاع ثاني تاع هاني قطع. دونك دوكو جبت ان دوزيام كارني، هاني جبت هذا جديد، حبيت ندير نقول لكم حبيت نجيب هذا، بديت عمرت حبيت نجيب هذا تاع 26 سنتيمتر، وهدايا تاع كاين واحد اخر ثاني تاع 34. لو بروبليم سي كي فو فير دي كورس ا شاك فوا، وهاد لوفت خلاص لو 6 ديسمبر. جو في اسي نجيبو ما واحد فيهم، هذاك تاع 26 سنتيمتر نجيبو. فوالا هادوما لي دونك مولا تارت. فرانشمون ثقال على بالكم كي ترفديه، فرانشمون يلي لور لو مولا، لو بلا هذا يلي فريمون لور، ما تصغير بين دي ريان كي لا. هذا انا ندير فيه لي طارت اي تو، وهذا نخليهم دي بتي فا كيكون ما نكونوش بزاف. باغ غراتان دوفينوا ولا علاش؟ باسكو خشين يطيب، كي يطيب ما يحرقلكش ما يشربلك، ما الماكله طيب بيان وتقعد ماشي محروقه. فوالا كي نكمل لا سيري ان شاء الله افون لو 6 ديسمبر سي جو بو نوريها لكم، ونوري لكم لي زاشا اللي درتهم في السونط كوميرسيال. كنت ندير لكم لا فيديو، راني جو في فير لو مونتاج ندير لكم لا فيديو تشوفوا السونط كوميرسيال اللي حل. شريت من عندهم دي درا، شريت دي بريكول، فوالا دي درا دي وز دو كوات. انا لي وز دو كوات نستعملهم بوكو بليس في الصيف كوم درا، ما ندخلش لاكوات فيها باسكو صافي ترو ترافاي، نحي لاكوات غسليها ونحي درا. دونك دوكو ندير لي درا وحدهم نستعملهم في الصيف، لي درا ما نستعملهمش في الشتا. في الشتا جيتيليز دي بلاد اللي شريتهم غراس ان كارني كيما هذا في كارفور عمرته، وشريت دوكو دي بلاد فرانشمون هايلين، تري بون كاليتي، ما خلصتهمش غالي بارابور لو بري. كنت ندير لي كورس في كارفور نعمر لي فينيت وجبتهم. غسليهم في الماشينه 30 دوغري وينشفوا، والله العظيم غير ينشفوا في واحد نص ساعه. ندير كي نوريكم لي زاشا اللي شريتهم من السونتر كوميرسيال الجديد، نوريكم هاد لي بلاد اللي شريتهم غاس هاد لي كارني. سي با لي ميم كارني، كانوا مصورين فيهم بلي دي بلاد. وشريت ان بوتيس كي هذاك كوفولي بوتيس لا ميم مارك من كو لي بلاد. غسليهم دي صافي عندي 5 ans وي صافي نو 5 4 و 5 ans ملي شريتهم. نغسل وندير، نغسل ونرد، نغسل ونرد، جي جامي بروبليم. سي دي بلاد ماشي ثقال هذوك تاع دك خاطر كي تستطب. حنا اوني باسكو لابارتمون يلي فريمون شوفي، دونك نا با بيزوان دو لي غروس كوفرتور. دونك نغسلهم نعاود نردهم، يروحوا لمسيت صباح بعد نغسلهم نديرهم نحطهم هكذاك دوك نعلقهم برك ينشفوا في نص ساعه، نعاود نقلبهم. ماشي سخان بزاف ويدفيو بلا ما يضيق خاطرك. دونك كي
نوريه لكم في مع لا فيديو تاع لو سونط كوميرسيال. وشريت دي دراوس، وشريت دي كيما قلت لكم دي وسكوت دو كوات، بصح انا نستعملهم بلوس وسط دو كوات نستعملهم بلوس كوم دي درا في الصيف، في الربيع كيكون الحال كيسخن الحال، باسكو هنايا ولات لا غير ما ولاش كاين البرد والشتاء كيما بكري. كنا بكري حتى للجوان ودي فوا جويي بلي دودون، دوكا نو مارس افريل خلاص تبدا السخانه. دونك فوالا البنات هاهم ليك جو سوي كونطونط. نكمل لا سيري نوريها لكم. بور لانستون راكم تشوفوا عندي غير شحال عمرت، فوالا ها عمرت غير 4 فينيات لهدايا. جيسبر بوفوار بروندر celui-là aussi تاع 34 سنتيمتر، سينون سي با غراف. وكي تجيبوا دوت كارني دوت برودوي enfin je sais pas ce qu'ils vont ramener la prochaine fois، اني نوريهم لكم وندير لكم فيديو كاريمون في كارفور باش تشوفوا. هما محطوطين شغل في تات دو غوندول هكاك تدخلي المغازان، محطين لي كارني محطوطين في لاكاس، ولي برودوي اللي تحبي تشوفي بور افون اون ايدي محطوطين في داخل المغازان. دونك اشاك فوا ديري لي كورسات لي فينيات تعمريهم هوب تجي خلصتوا بهذا ب3 وهذا ب3. فرانشمون والله بيد واحده ماني قادره نرفدو. Allez les bnat, j'espère vous retrouver très prochainement. J'aimerais bien avoir des commentaires, des commentaires باش حابين تسقسيوني ولا على لي فيديو اللي درتهم. J'aimerais bien parce que على بالكم بلي سيتوني هاد لي فيديو انا واختي سي pour partager les mêmes routines parce qu'on sait on sait que toutes les mamans كاع les femmes sur terre عندهم la même routine في الدرس، اللي يخدموا ولا اللي ما يخدموش كيف. Mais في الكونفينمون كي صرا الكونفينمون on partageait comme je pouvais pas نروح للجزائر، donc elle partageait tout avec moi, je partageais tout. J'avais l'impression et j'ai même l'impression d'y être. Donc نبارطاجيو لي روتين كيف ربات بيت كيف انا كنت نخدم. جي arrêté pour m'occuper de mes enfants. مليح وماشي مليح، franchement مليح وماشي مليح، كاين لي زافونتاج وكاين لي انكونفينيون. mais je ne regrette rien parce que بناتي شتهم كيكبروا راني معاهم، جو بروفيت دي مومون معاهم، اي en même temps الواحد ثاني يقعد في الدار والله ما مليح. par contre j'ai travaillé انايا l'année dernière j'ai donné des cours pendant 6 mois. بعد صرا الكوفيد هذا حبست، voilà حبست on était obligé d'arrêter. j'ai donné des cours à des une famille française qui voulait apprendre l'arabe, donc j'ai donné des cours etc. درت لي ادو دول فوا ثاني عاونتهم، سيتي دي جومال نجوزو البروفي، دونك عاونتهم. Et grâce à mes filles, j'ai appris plein de choses. كنت نتبعهم et tout. J'ai appris plein pas parce que في الجزائر حنا نقراو بالعربية، mais واحد كي يدير لا فولونتي وتحبي تتعلمي وتحبي تديكوفري والعلم n'a pas d'âge. Et ben j'ai réussi. Alhamdoulilah, ça s'est très très bien passé avec la famille. J'ai partagé de très très bons moments معاهم. C'est des filles vraiment adorables. D'ailleurs, مازالهم يحوسوا عليا etc. Franchement, elles veulent avoir de mes nouvelles. Et j'ai arrêté même هاد العام parce que il faut porter le masque et tout. En plus, c'est apprendre l'arabe, c'est pas un truc ça on va lire, c'est pas un truc obligatoire. Donc porter le masque في دارهم et apprendre leur de faire des cours en arabe. Donc j'ai préféré pas بالك plus tard voilà هاي لك حكايتي. donc قلت لكم فيها les avantages وفيها les inconvénients la femme au foyer, mais il faut toujours faire le bon choix, il faut jamais regretter. Ana perso je ne regrette pas parce que بناتي comment vous expliquer, ما وحدي في الغربة على بالكم واحد كيكون وحده نوضي الصباح لازم نديهم لاكريش تكازي من نجري من ما تشوفيهمش كاع، بعد تجي العشية تجري من جو فولي با. دونك تفاهمت مع راجلي تفاهمنا، انا جو راس على ميزون ويخدم وبي الحمد لله كي واحد ياكل خبزة وفوق راسو ان توا الحمد لله. ما الدنيا هذه ما تغني ما تجري مر الدراهم يوغا توجو ان بيي كي فا مونكي. تقتنعي بربي واش عطالك تقولي الحمد لله، ولا ربي يزكي لك ويبارك لك ويعطيك القناعه. كي جيت القناعه كي يعطيك القناعه سي ميم راكي ما عندك والو، لفت اللي عندك القناعه راكي لا بلو ريش سور تير، ولا راكم لي بلو ريش سور تير. ولا ما عندكش القناعه عندك مال قارون توجور تقعد لك خاصه. وتولي القناعه تجيب الايمان وبالاستغفار
Voilà, il faut toujours تقولي الحمد لله على كل شيء واش عطانا ربي. Il faut se contenter de ce qu'on a. كي عندك صحتك ولادك en bonne santé ومالك en bonne santé الحمد لله الحمد لله الحمد لله. Voilà البنات, j'espère que j'aurai des commentaires de votre part. ومازال d'autres vidéos قلت لكم ندير لكم على l'aspirateur balai ولا لا لين دو فيغ اللي قلت لكم عليها يلصوها كم دو بابي بان في الحيط. نحي لكم كاع لي ديفو تاع الحيوط. انا شفت في j'ai eu l'occasion d'aller في les appartements de la DL. Franchement, il y a plein de défauts. Donc, voilà. C'est des astuces pour camoufler les défauts. الناس دوكا ولات même في الجزائر انا جي روماركي كي نروح للديور وكلش الناس ولات كاع تنفيستي في الدار. يديروا une belle cuisine, يحبوا. Donc les jeunes هذوما يخدموا هادو, ils ont les moyens, ils investissent في دار. Et je trouve que c'est une très très bonne chose parce que يكون عندك دار propre, bien rangé. واللي لازمه عندك كلش والله لو مورال تاعك يقعد في طالع. C'est un plaisir d'être dans un lieu propre, bien rangé, etc. Où j'ai remarqué aussi il y a ولاو يدير عندهم لا بريوريتي تاع الكوزينه. الدار اللي تدخلي لها تلقاي كوزينه ايكيبي fonctionnel, etc. Ben voilà, ما نكثرش عليكم. Je vous dis à très bientôt et n'oubliez pas de me poser des questions ونكمل لكم لا فيديو هذه بلي بلاد اللي شريتهم غراس لهاد لي كارني من كارفور. و سي با لا مارك كارفور هذه. regardez la marque شنو stop. C'est des vendeurs de هاد la marque اللي يمدوا voilà le stock تاعهم الكارفور parce que على بالهم في les grandes surfaces il y a du monde. Et هما يتير لو بروفي. فوالا وحنايا ثاني نلقاو الكونت تاعنا. فوالا با جو vous dis à plus البنات pour que je vous montre les achats اللي درتهم في السونتر كوميرسيال و لي بلاد اللي شريتهم grâce à un carnet pareil. Bon, c'était marqué plaid, drap, il y avait des draps, il y avait plein de trucs. انا خديت غير البلاد والبوتيس. اوكي باي البنات, à bientôt, بسلام عليكم.